نقول لهم غير يماكم عيد الام هذه ما تلوبيوهاش، تندموا عليها ندامه، يندموا عليها ندامه اللي ما يكونوش يتصوروها، يولوا يحلموا باش يقول لك عيد الام. وعيد الام، الام وحدها إيه مفتاح الجنة، الام هي المفتاح الجنة، الا رضات عليك روحي ولا ما رضاتش عليك خلاص. ونوصيهم تهلاو في يماكم وديروا لها وشنو تاع عيد الام هذه ما تلوبيوهاش. هي شوفي هي الاساس. اللي خدامات يعني يخدموا في الدار وبرا، يربوا الدراري، واقفين على الدار، واقفين مع الراجل. انا على كل حال الام توفات والزوجة توفات الله يرحمهم ان شاء الله يا رب العالمين. نتمنى كاع الامهات الجزائريات، خاصة الجزائريات اللي راهم يتعبوا، اللي راهم يشقاو، اللي راهم يسوفريو، يعني راهم يسوفريو صح، راهم يسوفريو، قول كل عام وانتم بخير وتبقى تاج فوق راسنا. Pourvu qu'elles soient heureuses ce jour-là, déjà, et puis qu'elles reçoivent toutes les attentions de leurs enfants, parce que c'est important. Voilà. Et puis qu'elles aient le sourire surtout. نتمنى تكون عندي يما وندير لها كلش، ما كاش توفات. والحلم تاعي ملي مات يما في 79، ملي مات يما قلت ان شاء الله نكبر وتزيد عندي طفله ونسميها على يما طوريه. بصحة عيدكم وبيطولكم العمر ويسعدوا اللي عنده يماه، وكاين اللي تخطي يماه يتفارق مع la famille تاعو، يتفارق مع اختو مع خوه، شغل خلاص تروح له يماه يولي ما عنده حتى واحد، لا اختو لا يماه لا باباه لا والو. الام هي الصح، هي اللي تجمع la famille. نقول لها قد ما نقول لها قليل، mais bon نقول لها ماما نحبك بزاف، ان شاء الله كل عام وانت بخير وربي يطول في عمرك ويخليك ليا. وماما نحبها بزاف و elle est genre mon tout mon كلش، ماما genre vraie صاحبتي كلش. نقول لها ربي يخليها ليا ان شاء الله، ربي يطولها في عمرها حتى تشوف ولادي.